الحمد لله، الاجواء زوينة في المجموعه، الدراري كلهم خوت، l'entraîneur، كلشي بحال بحال، اللهم لك الحمد. داكشي اللي خدمنا في la semaine كامله، الحمد لله طبقناه على ارضية الملعب، اللهم لك الحمد. انتصار مع مدرب فاضلو، اكيد فاضلو كاول مرة كمدرب رسمي هذا الفريق، يعني شنو النصائح اللي كان قال؟ خدمنا كما قلت لك، خدمنا في l'entraînement داكشي كامل، les points forts ديال الفرقه، les points forts ديالهم، كيفاش غادي نخرجوا بالكره، كيفاش غادي نديروا. الحمد لله كتلقى حلول بزاف وسط الماتش، اللهم لك الحمد، داكشي اللي طبقنا على ارضية الملعب وتأهلنا الفوز، الحمد لله. الجماهير الرجاويه من سواء؟ ديما حاضره الجماهير الرجاويه، ما تقدر تقول في حقهم والو الا داكشي واعر بزاف، الله يعطيهم الصحه، تبارك الله عليهم. هذه الماتش الثالث clean sheet المرة الثالثه، شوية pression ولا بالنسبة لي؟ لا لا، صراحة هادشي تيمار ديال الفرقة كامله، ماشي غير انا بوحدي اللي كنلعب في الفرقه، لا la défense لا l'attaque، كلشي كنديفونديو مجموعين، الحمد لله، اللهم لك الحمد. هذا هو الهدف ديالنا، اللهم لك الحمد، الله يبارك فيك.